أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه. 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 ويكفرون بما وراءه. ويكفرون بما وراءه. بما وراءه. بما وراءه. وهو الحق مصدقا لما معهم. وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. قل فلم تقتلون أنبياء الله من من बेटा आवाज साफ आ रही मेरी? من قبل إن ولقد قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعد ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ठीक है, दोबारा पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه. قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه. ويكفرون بما وراءه. कैसा आपकी आवाज कट गई। वयकफुरून, अभी ठीक आ रही है। जी। वयकफुरून बिमा वराअह। वयकफुरून बिमा वराअह। बिमा वरा, ये खींचे नहीं, एक अलिफ की मकदार खींचे बस। वयकफुरून बिमा वरा, वयकफुरून बिमा वराअह। ويكفرون بما وراءه. وهو الحق مصدقا لما معهم. وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده. ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.